السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم اكو موضوع جدا مهم، مقطع فيديو وصلني عن طريق الماسنجر من احد الاخوة القصاصيب اعتقد. يعني فد موضوع يندله الجبين، مأساة، مهزلة، معاناة. شوفوا الفيديو انتم حكموا. هذا الفيديو اجاني عن طريق الماسنجر، دز لي احد الاخوة، حتى الصوت مبين بصوت الولد اللي يحكي، يعني مو انا اللي صورته. خاف واحد باكر فيديو يروح يشتكي، يرفع دعوى قضائية، تشهير، تسقيط، مدري شنو. يعني هو فيديو وصلني وراح انشره لكم لان طلب من عندي انشره الولد. اذا ما انشره راح يقول ليش ما نشره، فاحنا بين نارين. فانتم شوفوا الفيديو وحكموا. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى السيد المحافظ المحترم، إلى قيم مقام، هذا مصلح قضاء الحمزة الشر. تشوفون الوضعية هاي طبعا لا كهرباء ولا ماي ولا تبليط. هاي وضعية المصلح، كهرباء ماكو، صفر. هاي قضاء الحمزة هنا كلها تذبح. تشوف الوضع. طبعا هاي الباب يمكن صار 3 سنوات نداعي عليها ماكو، لمن لقينا لنا باب هنا بالقاع وشديناها عن الكلاب. هاي تطب للمطلخ والوادم مأمنة بالله وبينا. هاي الوضعية، هاي الأرضية، هاي عود اليوم نظيف. هاي الأرضية، هاي توانكي، مصلخ شكورة مال الولاية، 4 5 6 توانكي عليه. وهاي حتى تشوفون. هاي حرنا، اشتكينا، الدكتور اشتكى، الصحة تجي وتروح، بس بالمحلات من نذبح لنا ذبيحة تطلع انتقام علينا، متجاوزين على القانون. هاي الوضعية. هذا مدخل حمزة، هاي هذا مدخل مصلخ. هاي إذا ذبحنا لنا ذبيحة برا طلع احنا نخالف القانون، والقانون هذا هو، هذا وضعيته وهذا وضعية المصلخ. ماي ماكو، كهرباء ماكو، ولا مطرة الدنيا ما حد يطب ويطلع. هاي حاطين ذن التوانكي، واصلا ماي اساله يجي له ساعتين وينقطع. خلف الله على ابو التنكر يجينا. هاي وضعية المصلخ مال الحمزة. هاي الولاية كلها تذبح هنا، وهاي ما كل العالم هنا. نحتار من الكلاب شلون نطب، باب ما يسوون، لا أرضية بيها حظ، لا مجاري. هاي المشتكى لله، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل على كل ظالم وكل فاسد.